بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالإصلاح وحثنا على الصلاح وبين لنا سبل الفلاح. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فيا أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي في الله، غصد إن شاء الله سبحانه وتعالى رنسول فمز ديال الموضوع اللي كان ديال الموضوع اللي سدكود ديال قيتنا يحتاج جسس ديال الموضوع كان عظيم جدا. العنوان الدرس قات إصلاح ذات البين. العدد من آيات ما ديستما خصوصا في هذا الشهر المبارك أنظر زين الوالدين نسن، زين دايت ماتسن، زين ديد خالتي تسن، زين ديد عمي تسن، زين ديد عمتي تسن، زين دوات جار ننسن، زين العائلة نسن. أسأل الله السلامة والعافية. ومع ذلك إنك تكح الحج نغديك العمرة 5 المرات ولا 10 المرات، نغديناك هترسكر قيام الليل، نغدالك التيني هاتي أرسكر الصدقات، نغديناك هاتي أرتحب وحميد لما يفولكين، نغديناك هاتي نكي أرتعاون حماس البناء المساجد المستشفيات دي غراس، نغد كذا. الدين هو المعاملات أيها الإخوة، الدين هو المعاملات. وزيتني الوالدين انك شهور وسنوات تبيت يعني صلة فماس نيت ماك ديست ماك العائلة انك كل ما تزكيس حوجان يعني تقن فلاس البيبان، زيد ضوا شتوا تسبوت وا صدلمت وا تقن وا حلا حبز كوتي كيينا ارت زلات ما زط زلات دماز تزومت تملتي ما تحجيت دمان العمره تسكرت ايوا هان تخصم اقما ولكن من التما تلقى يات الحاجه اللي كله اشتني الانسان دينا عياذا بالله، تلقى غوصه اللي حرقن تسلط منك دوزو منك الصدقات منك الاعمال اللي كله تسمونت يعني العدد يسقوسن والزريط يعني مسك التخصم الخطر نغدوهم. يعني قبل ان نكشم يعني الايات القرانيه الاحاديث النبي صلى الله عليه وسلم ركتني حقما ولكن من التما سير ضال بوليدة زيت المسامحة ريتي انت او دي شقة في اللي فعلا هاتي شقة، ولكن ربك تعالى كتني انما يوفى الصابرون اجرهم بماذا؟ بغير حساب. يسريت الاجر ربي تبارك وتعالى نغدوه ريتي انت يجيه ريحة ودي الاجر تريد تمس ديال العدد الحسنات بغير حساب ولا نسل حساب ريتي انت يجيه هنشكا ناس تمناه وقنا لنك استهمت قايونك استهمت نفسنك صدار بتصل المسامحة يحدنور النبي صلى الله عليه وسلم الكتين وخيرهما الذي يبدأ بماذا؟ بالسلام. هنكيين أي كان أفضل منه تجيت لخيار نس ضربة المسامحة. العدد ميد نركتين هاتي أو دي هدف لا دي صالح ولكن قنت في الليل الباب يا سيد صراك وراي سكركية يدفلك إلا ما تريد نول خير أولا حمس النيان ثم استطبقت قلني ضار انك لا قدام منك سدرس يدفلك يقن الباب يسبوك يزود فلاك ولا تخل من خانك كي قالت البلاصه هاني سسقس النبي صلى الله عليه وسلم لا نكي ولا كي ولا كمين ولا كله يا هاني سسحقس النبي صلى الله عليه وسلم يوزر المحافظه التيجان الحديث هاتي نتزريت ولا تخون من خانك غير رقستي النبي صلى الله عليه وسلم ولا تخون من خانك يعني نوش كاس النبي صلى الله عليه وسلم غنغر السيران زرت ما داس يوقعان على تقيس الظن حمص الطائف طين تحدارس
أيوة يعني هي العدد المحان هي العدد الناس متوتن خبجن طريقة الصان يعني اسكن الاستهزاء اللي سنتيني انا سنين النبي صلى الله عليه وسلم ستيناتي اصحرت قيت لك دابات قيت ورسكرت ورتنيت ورتفعلت ورتركت الحاله اللي حديث الصفه ربي تبارك وتعالى الملائكه الناس ربي تبارك وتعالى سيره نيات النبي صلى الله عليه وسلم يستريت وينا ظلما نض الكفار اهل قريش اللي فلاك تعداني الزند فلاك طينك حدارك يستريت تقس نتاق مع كله فلاس تقلب على الطائف او كله جينا من تسد حل بلاصه بالله عليك ايها الاخ ويا ايتها الاخت بالله عليك يحتزيد ذكر ود جارنك نغد العائله انك نغتومات لك ياش كذكران الشيطان الانس انك هي احتمالك حلم حكيم ولا حمس الكوميساريه ولا دار المخزن ولا كذا اتي دليل معارفات وانا اتي نقنع الحبس بالله عليك اجبني بصدق يسراد توريت اصدغت فما سوق عيونك دمس نفسنك نيتسوه ها نغدي سلاس تزلت نيتس بسم الله يلا اللي كتبنا اتنرغ اتينيك على الحبس ها الوصاصي عيونك ما قلتينا هذا القلب يا العدد ميد يشقى ما رد الريح مس النقطه يشقى الا من رحم الله يوها النبي صلى الله عليه وسلم الخطاب يشكى هضر ربي تبارك وتعالى من فوق 7 سماوات ايصن دي الصفه الصور حل بلاصت يشكى الخطاب حضر ربي تبارك وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم يا محمد انك ربي تبارك وتعالى استريت هاد انت قمح حماس نقول لك كل سكن نغيك تعدون في الله نغدوهم حل بلاصه لو النبي صلى الله عليه وسلم الناس نعم يا رب حل بلاصه فلاس نسي قلبها تما زرات الاخلاق النبي صلى الله عليه وسلم يتما يعني المعامله النبي صلى الله عليه وسلم المحبه النبي صلى الله عليه وسلم الرحمه النبي صلى الله عليه وسلم وما ارسلناك زيد الا رحمه للعالمين ومع ذلك جلس الكفار يا اما كي هاتي سكاد كي زيد السيده تزيم غير في بحيرت ورنت قامي فس وركيوت ورحت انت قامي فس يوت كي خصك هذا الصمت ضرب تصل المصامحه يضربك المصامحه شفت النكره يزي غير يعني في زين غير في كيلو الخضر تظالمت السوق نغد غير كسوال قلنا زين شهور سنين يعني توفيت اللي كان السبب والله العظيم أبلا ما شاء الله وصف النبي صلى الله عليه وسلم اللي في اللاسي زرين حتى ينقيتنا ورزدار داسي صبر حتى ينقيتنا يشقى يسفلاسي زري انشكان اللي زرين في النبي صلى الله عليه وسلم حالة اللي حسقسان الصحابة رضوان الله عليهم النبي صلى الله عليه وسلم ناس يا رسول الله أي الناس أشد بلاء متى غوينا فهاد الزوج ربي تبارك وتعالى لابتلاء شقانين متى غوين يا رسول الله مسسني النبي صلى الله عليه وسلم إن ياسن الأنبياء أي لن رقم واحد الرسل عليهم الصلاة والسلام عادة تبعون كني الابتلاءات ننسن حتى نقيتنا وراس نصدر يعني نوش كان زر يعني الأنبياء نبي الله سيدنا أيوب عليه السلام يبسلتي ربي تبارك وتعالى يعني سي المرض الخطير 18 سنة حمس الفرش 19 سنة يفقد الصحة يفقد المال يفقد الثروة يفقد كل شيء يريسي المرض اللي تيساين خون كلهم دن تمازيرتان سبحان الله حتى اللي يضرب ربي تبارك وتعالى ما نقطة ضرب ربي تبارك وتعالى باش يهزي الزوج يعني الشفاء سو يضرب سيال الاسلوب كان عظيم كان عجيب اي اللي ما نقطة ضرب ربي تبارك وتعالى اي اللي حيزراو اللي تنتوالنين يعني قسني لهم انهم داكلنس الناس غاية نسي قوت ربما أيوب يسكر كان دابي كان عظيم جلس ربي تبارك وتعالى قس تماضونتا هذا قولهم إلى يومنا هذا يعني كل ميد نغيلا وأن توفيتي مريض غد يوقع يسكر المصيبة كالحادثة أننا كميد نود في الله يشكر سمير اللي يسكر وراك السن إذ الابتلاءات يسكني النوع الحب حضر ربي تبارك وتعالى والدليل في الحديث إذا أحب الله عبده ابتلاه المؤمن يوصب
الابتلاء قال حب رب تبارك وتعالى. نريد سيدنا يعقوب عليه السلام نبي من أنبياء الله، الوليد سيدنا يوسف عليه السلام، ابتلت ربي تبارك وتعالى وابيضت عيناه من الحزن، وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم في سورة يوسف. عليه يفرق سيدنا يوسف يا الفراق كان طويل. سيدنا يعقوب نبي من أنبياء الله، كذلك سيدنا يوسف يويس نبي من أنبياء الله كذلك. تغرى من القصص زرا ماذا يوقعان ردهم، ها السجن، ها يعني الظلم، ها الاتهام سماس الخيانة، ها يعني هي العدد الابتلاءات حقرس زيت ماس، الزنزنات، لحنتي الحوانو، تعدون فلاس، وهكذا يسمى حاصن كله. اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. يسامح يتماس، يسامح يولي فلاس تعدانين، وهكذا مصدر الابتلاءات. إذا نريد النبي صلى الله عليه وسلم باختصار شديد على حسب الصفة ربي وتعالى رقاس باش يعني أين تقمر ربي تبارك وتعالى حماس الكفار ذا قريش اللي فلاس تعداني ما سننا النبي صلى الله عليه وسلم، ما سننا إن ربي تبارك وتعالى إن الملائكة إن يأتي ربي تبارك وتعالى أجد لعل وعسى يا رب أديسني فوق ما يتوحد ربي تبارك وتعالى ما يتين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان الله. نكنين هذا حكاية قعويمي كان شكي زبلة قالتنا ذكران الشخص نبزقنيت نوف يعني شهور وسنوات بل انتفت الإنسان التقال لا إنك الله وخدينك الرسول صلى الله عليه وسلم سوق يونس حماس القبر هذا حصل حنلهم كي تدي الصالحة لسبيان تمرنت ديال نوع الغلظة ديال نوع يعني القوة ديال عياذا بالله. أشكو الإيمان يتما ولله القلوب لنا الإيمان نمص غير الإسلام يعني غير سماس الشكليات الله غير حقي جلس، ولكن ما دام الإنسان تقيس كالحاجة يسوق كالحاجة العرض النص الصح النص حتى روانس ينفجر قصوا لي صبر ينفجر حل البلاصة يتو القرآن يتو السنة يتو الأخلاق يتو كل ما يعني لحتي نضوضي عياذا بالله. إذا الإنسان يتمنى خصت أي يلوي غير القلب الناس أي متسامية باش ربي تبارك وتعالى أداس يتسامح ولا أنت هنولي تسامحني العباد ربي تعالى راسي تسامح حنا قيسي الشر هنولي ترحم العباد ربي تعالى أرتي ترحم يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. هنولي تعفون في العباد ربي تبارك وتعالى الأرض سنيت تبداد تصدر تقصص يتلحق صفوسنك ولا سلمالنك ولا حدا المخزن كذا، ولكن اسمه قرط قالك ربي تبارك وتعالى ولا تخون من خانك تسامح تص بلا ما يتعدى في الله يتعامل ديك اسمه يقشن تعامل ديك زكي سما اسمه يفول كان شكون كيتقيتها مسلم صفتي الاحاديث النبي صلى الله عليه وسلم يوافقك ربي تبارك وتعالى تشكي ربي لا استحمات ديال العدد ميدنا انت فاتحه سنه الصالحه واد فلان انك هو يا سيدي يعني ولا داس الدلو الدليان لا يمكن يصدق يسيح الحق صفوسينو هكا ويهضر بانك هو انك الدليان سنت بعدها حاص تصامحت مشكل الأجر أدرك إلى حماس الدنيا وحماس الآخرة نرده. إذا خص الله يجازيكم بخير أيها الأخوة والأخوات. عقينا سيدي الرحمة نقرتنا المسامحة نقرتنا. ربنا سبحانه وتعالى خلق الناس مختلفة طباعهم متقلبة أمزجتهم متباينة مصالحهم. قال الله عز وجل ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. الله عز وجل قد أوجب الإصلاح بين المؤمنين فقال تعالى إنما المؤمنون إخوة ثم قال فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وإصلاح ذات البين لا يأتي إلا بالخير والله العظيم أقسم بالله، ففيه تأليف بين القلوب
وتقوية للروابط ودفع للشحناء، وبه تسكن النفوس ويزول الخلاف. لذا دعانا الله تعالى إليه وأمرنا به. أيها المسلمون والمسلمات، لما كان إصلاح ذات البين عملا ليس بالسهل وقد تكون فيه مشقة وربما تمل النفس أحيانا من القيام به، حبب الله تعالى فيه ودعا إليه، وبين أن أجر المصلحين عند الله سبحانه وتعالى عظيم. قال الله عز وجل في سورة النساء: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. أجرا عظيما. فلا خير فيما يتناجى فيه الناس ويخوضون فيه من الحديث إلا ما كان من أعمال الخير، وخاصة الإصلاح بين الناس. ومن يفعل ذلك قاصدا بفعله رضا الله عز وجل وحسن مثوبته فسوف يؤتيه الله تعالى أجرا عظيما لا يعلم مقداره إلا الله تعالى. وقد يسر كل سبيل يؤدي إلى الصلح، فنفى تهمة الكذب عن المصلح بين الناس. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينوي خيرا أو يقول خيرا. أيها الأفاضل، يعلم علم اليقين أن درجة الإصلاح بين المتخاصمين درجة عظيمة في الأجر، وهي أفضل عند الله تبارك وتعالى من درجة الصيام التطوع وصلاة النافلة والصدقة. فعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ يعني الصيام التطوع، تصلي التطوع، الصدقة التطوع. قالوا: بلى. قال: إصلاح ذات البين، صلح بينهم. وليعلم المتخاصمان أن الله يؤخر مغفرته لهما حتى يصطلحا. صلى الله السلامة والعافية. ها غير لها الشهر ما يتمادي ستما صريت طازيت ما تسكر. والدليل في الحديث قبل غير الحديث: هنا يتمادي ستما يحور تصالح العائلة النون الوليد تزيم الوالدين النون تقمت النون هاني شقا يسرف لون قبل ربي تبارك وتعالى الأعمال تصليتنك وزمنك صدقاتنك أعمال الصالحة يشقا يستف لك قبل ربي تبارك وتعالى. والدليل في الحديث الصحيح النبي صلى الله عليه وسلم أردتني حماس الحديث اللي ديوي مسلم يستي النبي صلى الله عليه وسلم: تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا. يتفربط عليه العباد كل أبلا واللي يسكن الشرك ربي تعالى عياذا بالله يمت فانش كان، أما حتى حيث بربي تبارك وتعالى هنرد سيغفر يصمحاس دماس نيت الجنة إن شاء الله. فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء. سبحان الله. فيقال: أنظروا هذين حتى يصطلحوا، أنظروا هذين حتى يصطلحوا، أي يخروا هذين حتى يصطلحوا. الأعمال نقول الأعمال مالتما أرتنتلت الملائكة ربي وتعالى تنهى هل أعمال فلان، هل أعمال فلان تا ربي تبارك وتعالى يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. وين الأخبار ما تسالات أستين ربي تبارك وتعالى غير جاتنا غينا ودا نحن مساس نسكر جاتنا غينا أردوك نصلحوا غوانا فلان اللي تضزي جات الأعمال نسيدنا أردوك نصلح أنت دولت ماس دختنا اللي تضزي يويس ترضيتك مثلا شكال نردوه ترضيث ربي تبارك وتعالى أي قبل في العباد نس كلوتن جميع الأعمال ننس خصوصا في هذا الشهر المعظم تجاورتكي ترضيث الدون مدنس سماسني كان المناسبة في الجيج نقيس شتان أرسان في الجيج نقيس نشط كشمن كي يقن كي الضبرة سكوز ضبرة وكي داكيون في العمار
ماني كرازيت ما تحسوا تعاكدا. فما بالك يدليك راك ربي تبارك وتعالى نكرتوا غينا نسطس. ولكن الشيطان يعني يخدم يسالا الخواض حمسني قال قال النبي صلى الله عليه وسلم دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء هي الحالقة لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. شوف يا المثال يحكي النبي صلى الله عليه وسلم هل الحسد البغضاء البغض أيات ما ديستمع الحقد التخاصم يعني جاي النوع المرض يخشن اللوري هي المرض اللوري فن ولو حمس الأعمال عموما التخاصم عياذا بالله كما قلت. قال النبي صلى الله عليه وسلم لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم لا تدخلوا الجنة حتى تصلوا. راكي تزورنا غدا راكي تحجيت ولا راكي تكيت العمره ولا راكي تبنيت المسجد كذا يحيدوا الصلاة ولا تزكوت ولا تصوم الشهر رمضان تحتفظ تفمس الفرائض ربك وتعالى توكل الا ووال اصلا. اذا النبي صلى الله عليه وسلم يمزح حياة البلاص اللي يجان المحبه نقرتنا ولا تؤمنوا حتى تحابوا المحبه نقرتنا ها اللي منوني نقص ما دام ورقيك لا المحبه لمسلمين اجمعين ارتيتي ميدنا اللي تيتو وغيونك يانا فوركي تكرهو تاسنا اللي تكرهو وغيونك تروانك ما يخشن هذه سنتنا عميلت المعامله فوركي انت اللي تسن الخير ها اللي ماني ناقص حلق قلبك ها نورغيني الايات انا ورغيني الايات ها زعت في ثمن فوخسي ولا تؤمنوا حتى تحبوا افلا انبئكم الى اخر الحديث. قال لهم افشوا السلام بينكم. سبحان الله كي لي درس الدان صدر تصل مسامحه تنسى فوق سنك هان تجيت لخيار الناس. والدليل في الحديث لا يحل لرجل النبي صلى الله عليه وسلم لا يحل لرجل أن يهجر أخاه فوق 3 ليال 3 أيام يميل يد لي يعني شهر شهرين دو سكواس السنين أركيه بزكاة. قال لا يحل لرجل أن يهجر أخاه فوق 3 ليال يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. وحاولهما حاول تلتما هاتيك الخيار اللي يذكر النبي صلى الله عليه وسلم حماس الحادثة. أيها الأفاضل ربنا سبحانه وتعالى يقول وبه أختم والصلح خير. هان الصلح العدد الفضائل أجسي لان العدد الأواب الخيرات أجسي لنا يتمد استماع صيحا نحاول أتدور مقن فمسي ويانا خصوصا في هذا الشهر المعظم لحقا بيبان جهنم كيف نلقى الشياطين نظن نلقى بيبان الجنة الصيحة قيس نحاول ما أمكن قيس نتصالح تومتنا نصالح قيس لأحبابنا نصالح قيس كل مضنزي لعل وعسى أن إن شاء الله من الفائزين لا من الخاسرين. فكونوا أيها الإخوة الكرام متحابين وإياكم والهجران والقطيعة وإياكم ثم إياكم أن تتخاصموا. اتقوا الله في أقوالكم وأفعالكم وأعراضكم وأموالكم وأولادكم وزوجاتكم وأحبابكم والناس أجمعين. أسأل الله عز وجل أن يوفقني وإياكم لما يحبه ويرضاه. اللهم يا ربي ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.